السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبخير. اليوم جيتكم فيديو جديد، جبت لكم شامبو sulfate مدولي ال cosmétique. بعد ما شريت ال filler حبيت شامبو sulfate. كما على بالكم كي نديرو ال filler ولا البروتين ولا الكيراتين لازم لنا نغسلو ب shampoo sulfate. بعد ما ديت ال filler شريت ال filler حبيت shampoo sulfate. قال لي ال cosmétique هذا الشامبو و après shampoo، كما راكم تشوفوا shampoo après shampoo بزاف شباب، مكتوب فيه the best الافضل، l'huile extraordinaire زيت استثنائي، ومكتوب مترجم هي زيت استثنائي، ومكتوب فيه شامبو و sulfate free مترجمة كبريتات مجانا، مكتوبة فيه l'huile d'argan زيت الأرغان، ومكتوبة فيه extrait de plancton marin مستخلص العوالق البحرية. مستخلص العوالق البحرية هذا بزاف شباب. هذا ال shampoo، shampoo après shampoo 1 في 2 روعة. كي تغسلوا به يرطب لكم شعركم، ينقي لكم شعركم. شامبو للشعر الجاف مستخلص زيت الأرغان والعوالق البحرية. هذا الشامبو بزاف شباب، shampoo après shampoo روعة. هذا الشامبو انا درت ال filler وغسلت به روعة، هايل هذا الشامبو هايل. شامبو كما على بالكم shampoo après shampoo ينقي لكم شعركم ويرطب لكم شعركم، يرطب لكم شعركم بزاف شباب. السعر تاعو 50,000، 50 دينار جزائري، ومليح بزاف. 1 في 2 شامبو تغسلوا به، وفيه كما نقولوا هو shampoo après shampoo يرطب لكم شعركم. والبنات ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا الاشتراك في القناة وشكرا.